السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ازيكم حبايب قلب نونا؟ وحشتوني كتير كتير من الفيديو اللي فات لحد النهاردة. النهاردة جايه لكم فيديو جميل جدا زي ما وعدتكم، هو ريفيو عن غسالة الاطباق. بس يا ريت لو ما اشتركتيش في قناتي تنوريني بالاشتراك في القناة وتفعلي زر الجرس على كلمة الكل عشان يوصلك مني كل جديد. بصوا يا بنات، دي غسالة اطباق زانوسي. زي ما قلت لكم يا حبايبي، دي غسالة اطباق ايديال زانوسي العبد. تمام، دي كان سعرها من 14 سنة يا بنات، هي عندي بقالها 14 سنة، كان سعرها من 14 سنة 4000 جنيه. تمام، يلا بينا نخش عن التفاصيل الخاصة بالغسالة. بصوا يا حبايب، ده اول زرار ليها، دوت زرار التشغيل الاون والاوف، يعني التشغيل والايقاف. دوت بيغسل بدرجة حرارة 60 درجة مئوية. الزرار اللي جنبه ده 50 درجة مئوية، يعني لو حابة تغسلي على درجة حرارة اقل، مثلا لو كانت الاطباق اللي عندك والحاجة اللي عندك مش متوسخة قوي، بتدوسي على الزرار دوت كده بيغسل الاطباق والحاجة اللي انت حطاها على درجة حرارة 50%، على درجة حرارة اقل. بصوا يا حبايبي، دي البرامج بتاعتها اهو، دوت الاي، البي، السي. طبعا الاي لو عندك مواعين كتير والمواعين متسخه قوي ممكن بتشغليها على الاي. البي لو مواعين قليله ومش متسخه قوي بتشغليها على البي، وهكذا. ده بقى يا حبايب زرار الملح اهو. طبعا كلنا عارفين ان غسالة الاطباق بيتحط لها ملح، بس اول مره بتحط لها كيلو ملح كامل، بعد كده بتحط لها كل مره نص كيلو. هي بتاخد ملح تقريبا كل 3 شهور، بس حسب برضو الغسيل بتاعك وكده. يعني لو بتغسلي كتير ممكن تلاقي الزرار ده نور معاكي كل شهرين مثلا، كل ما ينور تعرفي ان الغساله محتاجه ملح. يلا بينا نشوف الغساله من جوه، يلا بينا. بصوا يا حبايبي، دي السله العلويه، بتاخد الاطباق والكوبايات. لو عندك معالق زياده، شوك زياده، ممكن تحطيها فوق على الرفوف ده. بصوا يا حبايبي، مطلعاه دي الطبق شكله عامل ازاي. بصوا ما شاء الله، الطبق نضيف وجميل ازاي. بتغسل بميه سخنه طبعا، وبتعقم الاطباق وبتعقم الكوبايات. بصي الكوبايه طالعه زي الفل ازاي، هي لسه مخلصه دوره الغسيل بتاعتها اهي. بصوا كمان الفنجان ده طالع زي الفل ازاي. بتطلع الحاجة زي الفل ما شاء الله. وعلى فكرة يا بنات، المسحوق بتاعها مش غالي ابدا. بصوا انا بشتري المسحوق دوت اهو، فيبا، ده الملح، وبشتري برضو المسحوق بتاعه. تمام اهو، ده من فتح الله او من كارفور تقريبا ب30 جنيه اهو يا بنات. ده المسحوق بتاعه اهو، دوت برضو المسحوق بتاعه اهو اهو يا بنات اهو. تمام، دي كانت السله العلويه. تعالوا نشوف بقى السله اللي تحت. بصوا يا بنات، ديت السله السفليه بتاعت الغساله. تمام. طبعا بيتحط فيها حلل، بس انا النهارده ما عنديش حلل، كان عندي اطباق وكوبايات ومعالق كده بس. تمام، حطيت فيها الاطباق اللي عندي وكده وشغلتها ولسه مخلصه دلوقتي. قلت اعمل لكم ريفيو عنها وهي فيها الاطباق كده اهي يا حبايبي. بصوا الاطباق طالعه معايا من تحت برضو على السله اللي هي اللي من تحت زي الفل ازاي. بصوا يا حبايب اهي. تمام، وده الطبق ده برضو طالع معايا منور وجميل وزي الفل اهو. بصوا المعالق والشوك والكبشات مطلعوها بتبرق وجميله ازاي. اهي يا بنات. طبعا اللي جوه ده العبوه بتاعت الملح بتاعها اهي اهي، يا رب تكونوا شايفينها. دي عبوه الملح زي ما قلت لكم، بتتحط حوالي كل 3 شهور اهي على حسب استعمالك. تمام
اهو. بصوا حبايبي، هنا دي علبة المسحوق بتاعتها اهي. بصوا صغيرة ازاي، طبعا ما بتاخدش مسحوق كتير ومش مكلفة خالص بالمرة. ديت علبة المسحوق، بحط فيها شوية مسحوق صغيرين طبعا علشان ايه الاطباق ما تغيرش معايا. وديت برضو العلبة برضو بتاعت الزيت، اللي طبعا هي بيتحط لها زيت. الزيت بيبقى كل 3 شهور زيه زي الملح بالظبط. انتي بتحطي المسحوق بس هو فقط اللي كل غسلة، اما الملح والزيت بيتحطوا تقريبا كل 3 شهور حسب استخدامك. تمام يا حبايبي، بس دي المعلومات اللي كانت عايزه اقولها لكم على غسالة الاطباق. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. ما تنسونيش بدعوة حلوة من قلبك، وما تنسونيش باللايك. اللايك يا بنات بالله عليكم. ما تنسونيش بالاشتراك في قناتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.